لابو لابوبو. السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم. كيف حالكم هاد الفيديو؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وبعافيه. الفيديو نتاع الحانوت اللي غادي نديره اليوم كنت سبق ودرته، الفيديو الحانوت نتاع ابو علي كما راكم تشوفوا، راني درتها في القناة الاخرى وعاودتها لكم باش خواتاتي اللي ما شافوش كي يشوفوه يستفادوا، سواء من الوهران ولا من 58 ولاية. نتمنى منكم ديروا داك ال j'aime واللي ماهش مشتركة تشترك خواتاتي، باش الفيديو يلحق الاكبر نسبه من النساء اللي يستحقوا الحوانيت تاع الخياطة. حنا bien sûr راني ندير الحوانيت تاع الخياطة parce que كاين بزاف نساء ما يعرفوش الحوانيت تاع الخياطة، و surtout اللي يجوا منا ومنا. يعني كي تشوف عندها الصوالح اللي راهي مسحقتهم تمشي نيشان عند حانوت، ما تضلش تدور في وهران ما عارفش تلفت لها وما عارفاش وين تمشي. انا هذا les vidéos اللي راني نديرهم البنات تاع خواتاتنا الخياطات اللي من المبتدئات، خصوصا المبتدئات اللي ما يعرفوش من يشروا الاخر السلعة نتاعهم. هنايا نروحوا للحانوت كما راكم تشوفوها، راه بولفار معطى. رانا في بولفار معطى قلت لكم، وها راهي قرقيطه. هنايا شوفوا رانا عند الحانوت، والباء الاخر مكتبه الباية راهي القدام. ها هو الحانوت، رانا داخلين. ها هو شتو ابو علي، هنايا تدخلوا هاني عند الدخلة. شوفوا déjà هاد الصوالح اللي عنده، نسيتكم هو يشري السلعة نتاعه من امازون. يعني صوالح ما تتخيليش باللي ما يكونوا كاينين في اللي تحوسي عليهم تلقيهم عنده. يعني حاجة اللي تقولي ما كانش تلقيها عنده. شتو هذاك الكتان تاع السيكان، يدير 85 في المتر كما شتو وريت لكم. ها هما هادو اللي عنده les galons كاع الانواع. شوفوا يعني قلت لكم وعاودت لكم، كي تتلف لكم ما تلقيش الحاجة اللي راكي باغيتها، عارفين باللي عند ابو علي. انا شحال من خاطر نشوف نجبد les modèles من Pinterest وفيهم السلعة اللي نقول محال تكون كاينه، نمشي عنده نلقاها عنده. سمعتوا خواتاتي؟ ها هو شوفوا عنده كل شيء، عنده الخيطان هذاك تاع السيكان، عنده الحرارة كاع الانواع، عنده les galons كاع الانواع، عنده خيط المكرامي كاع les couleurs، هذا تاع ال tissu تاع الحزامه هذا normalement، عنده les galons كيما راكم تشوفوا. شوفوا حانوت معمر متمر ما شاء الله تبارك الله. سمعتوا خواتاتي؟ والمعاملة تاني وحسن المعاملة تاني. ها هو المكرامي كاع الانواع كاع les couleurs، هذوك القوابس فيهم كاع les perles اللي ما تتخيلوش يكونوا كاينين، les strass نتاع البلاستيك، لاستيكات نتاع les boxers تاع الشاشره ها هما، ولا soit السراويل ولا شفتوا هذوك هما اللاستيكات. هنا les perles هذوك، كلش اللي تحوسي عليها تلقيها عنده. انا كنت سبقت ودرت لكم الفيديو عليه وبزاف نساء استفادوا وبزاف نساء مشاو عنده. عاودت صورت عنده الفيديو، يعني ما يديرونجاش كاع، كل ما نقول له يصور يقول لي الحانوت حانوتك، تبارك الله ما شاء الله. كيما هذه الحاشية هذه كنت انا هابله عليها، ما كنتش لقيت هذيك الحاشية، وهذه ثاني تاع القطيفه هذه كنت جبتها من اسبانيا، راهي في زمان ما كانتش كاع كاينه وهو جايبها. المهم تلقي عندها قلت لك الحالة اللي الحاجة اللي ما تتصوريش تكون عندها، كيما هذه الحاشية هذه تاع القطيفه الشابة بالبزاف، وال pièce اللي تخدميها بها تجي pièce professionnelle تبان باللي حاجة classe. و même الحاشية هذه الفوقانيه، même هذه كيما القفالي تاني تلقي عنده كاع الانواع تاع القفالي، ما تنشقاش كاتبحر لك القفالي، روحي عنده كاع الانواع تاع القفالي. هادو خواتاتنا اللي surtout اللي قلت لكم المبتدئات واللي تاني ماشي من 58 ولاية، يعني ماشي من وهران. هذا هو البنات، ها هو شوفوا هنا عندها الورد تاني كاع الانواع، هذوك تاع الاخر décoration كاع داك الورد كاع تاني les couleurs وكاع الانواع، les perles كيما راكم تشوفوا هنايا. عندها السناس les fermetures éclair تاني كاع الانواع، les dimensions وال invisible وكاع الخيطان تاني كاع les couleurs، les perles هادوك بالشكاره بالاخر بالوقيه c'est-à-dire وبالشكاره. عندها تاني هادو اللي يخدموهم هادوك تاني les perles اللي يخدموهم بالخيط الحوت. المهم حانوت معمر متمر ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هما هادوك لاستيكات تاع les boxers كيما قلت لكم، هادوك الاخر ديك اللصيقات هادوك تاع واش راك يسموهم، عنده تاني. المهم كاع كلشي تلقيه عنده. انا رانا في الحانوت راني ندور لكم ونوريكم à peu près زعما شتا عنده شتا ما عندهش باش تكون عندكم une idée. بصح باش نسقسيه على الاسعار ما نجمش. سمعتوا خواتاتي؟ parce que عنده الغاشي وانا ما نجمش ن déranger الناس، surtout حانوت وين يكون يبيع ما تنجميش déranger. اذا بكرت الصباح بالك نسقسيه من نلقى حانوت خاوي. ها هو داك ما راك تشوفوا، هذا les galons جدد اللي خرجوا نتاع la mousseline، ها هما، ولا التول، نتاع التول، ها هما. شوفوا يجوا شابين بالبزاف، شوفوا تجي حاجة روعه. تمقسي لهم هذيك la mousseline، تركبيهم في بدعيات ولا في بلايات ولا ما في كراكو ولا في، يجوا فيه كل شيء. هادو ثاني راهم دايرين حاله tendance، يجوا في البلايات ثاني بالكتريتها و les galons كاع. التشكيلة الرائعة المتنوعه، الاكبر تشكيله تاع les galons عنده. هذا هو، شوفوا هذوك الشابين، هادو يجوا في ملايات ولا، وهادو تلقيهم من 30، 40، 50، 55، 60، هذا هو ال prix تاعهم. ها هو الحزامه تاني، هادو تاع الحزازيم تاع العرايس وكاع تستحقوهم. ها هو في ال doré، في ال argent. المهم قلت لكم عنده كل شيء ما شاء الله. عنده الجبين تاني راه جايب، عنده كلش كلش. هما الحاشية تاني تاع ال décoration تاع les bébés، منا les galons تاني. قلت لكم كاع كلش كلش، كاع الانواع اللي تبحر لك فيها تلقيها عنده. ايه، هذيك دير 30. هذا هو الحانوت بنات، حانوت شباب وكبير، معاملة مليحه، تلقي فيه كل شيء. ان شاء الله نكون فدتكم والاخر وديتو une idée وديتو فكره، surtout لخواتاتنا اللي ما كانوش شافوا هذا الفيديو. ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو البنات، واللي ماهيش مشتركة البنات تشترك باش الفايدة للناس. سمعتوا؟ فايده ليك وفايده للناس. الا اشتركتي ما غاديش تنقص منك حتى حاجه، و au contraire تتفيدي الناس. بالك غدوه تجي وحده تقول لك صحيتي اللي بخاطرك اللي انت الاخر درتي ال j'aime وشاركتي، الفيديو طلع والناس استفادت. هذا هو البنات، نخليكم تكملوا معايا الفيديو، وما تنسوش داك ال j'aime البنات، ال j'aime j'aime. سمعتوا خواتاتي؟ والى اللقاء في حانوت واحد اخر ان شاء الله. تاني راه جاية حوانيت بزاف بزاف ما تعرفوهمش، حوانيت اللي اني قلت لكم خبره تاع 20 سنه، حوانيت اللي ما تجيش في راسك، كاينين في وهران. صحيح خواتاتي، هنايا نكون كملت الفيديو معكم. تهلاو في رواحكم والى اللقاء في فيديو اخر، مع السلامه. هاد ما عندكش فيه يكون غليظ عليه. شفت هاد حلو أكثر من هاد. هذا حلو. صحيح فاطمة. ماشي صالح مش بطلحني. انت كذا يعني كذا بيع. كيما يتالي يتوشيتي فيها خاطر هذه هذيك دير وهذيك كان اللي قبل كاع 15 mille. شحال منها؟ 15 mille. 50. والله ما سمعتش. واو. أمينة، فاطمة، قاوديهم قاوديهم. مجيدة أمينة. ها صح. مجيدة أمينة.